الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، في الفيديو الثالث هذا فيما يخص الزكام وعلاج الزكام والسعال، نقدم بين أيديكم هذه الوصفة لعلاج الزكام والسعال وكذلك لتقوية جهاز المناعة. الوصفة هذه من مكوناتها الثوم، والثوم معروف أنه من الأكلة المفضلة لجهاز المناعة. الليمون وهو فيتامين سي معروف يعني بفعاليته لعلاج الإنفلونزا. والعسل الحر غني عن التعريف، والزنجبيل. طبعا أنا قمت بالتقطيع قبل تسجيل الفيديو حتى لا يكون الفيديو طويل جدا وحتى أختصر الوقت. ونحتاج إلى برطمان أو بلارات كما نقولوا هنا زوج، يكونوا مغسولين بماء سخون مليح يعني معقمين. أول ما نضع قليل من العسل هكذا في البرطمان الأول، وفي البرطمان الثاني قليل فقط. ومن بعد نضع شريحة من الليمون هكذا، نضيف قطعتين من الزنجبيل وقليل من الثوم، ثم نعيد الليمون، الزنجبيل، الثوم، الليمون، زنجبيل، الثوم، وهكذا حتى تنتهي الكمية الموجودة أمامي. بهذه الطريقة. بعد الانتهاء تكون حال العلبتين هكذا بهذه الطريقة. الآن نضيف ملعقتين من العسل هكذا، ملاحظ يعني اللي ما عندوش العسل يقدر يستعمل السكر، حتى وين كان السكر أقل نتيجة، لكن خير من ما كانش. عند تعبئة العلبتين بهذه الطريقة بعد ساعتين أو 3 تصيبها معمرة بالماء، يعني تخرج الإفرازات من الليمون والزنجبيل والثوم. تقوم برجها وتفرغ، تشرب عندك ملعقتين الصباح وملعقتين منتصف النهار وملعقتين في الليل. ومن بعد كي تكمل تعاود تزيد لها تاني العسل او السكر وتخليها تاني تقريبا، تستعملها مده 3 ايام. كل ما تخلص تعاود تزيد لها السكر والعسل وتبلعها، وتعاود تجي تلقاها تعمرت ماء. تشرب منها. صالحه للاولاد الصغار من 5 سنين واطلع، 4 سنين عادي كاع واطلع. كذلك المراه الحامل لا ضرر. في حالة المرضى السكر لازم يكون العسل حر، لأنه إذا كان العسل حر راه ما يطلعش السكر. أما إذا كان السكر أو عسل مغشوش فهي خطر على أصحاب السكر، يعني ممكن يرتفع السكر. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قبل ما نختم، دعوة للوالدين، بارك الله فيكم والسلام عليكم.